هنا l'équipe اللي ربحنا ال championnat تاع 72، عمروس صادق الله يذكره بالخير، انايا عزوز وقيل قالوا لي مات الله يرحمه، غير كيما مات ما عندوش بزاف، ميكيداش الله يرحمه، كاوا، زنير، محيوز، بطروني، باشي، طاهر وباشطه. هذه قبل هذه كان parce que هذا كان مازال حي، هذا اسمه شيخ باشطه، اسمه زنير، شيخ زنير، انايا، كاوا، عمروس، طاهر صغير، بطروني، باشي، طاهر، باشطه. وهذا قليل اللي يعرفه، قليل ما دارش بزاف، ما لعبش بزاف معنا les matchs، بصح c'est un excellent joueur اسمه زروق سليم، جا من البيار. هذا مع في stade Saint-Eugène، واسمه COT، Club Olympique de Transport تاع تونسا، match amical ربحناهم دا. هنا مع الصيف ها هو اسمه صالحي. وهذا مالوفي الله يرحمه. انا راني هنا. هذه مولوديا. مولوديا. هذا لعبنا ماتش مع كانوا يديروا ماتش كي تكون match nul يديروا les corners، اللي ماركا بزاف les corners هو اللي كان qualifié. هنا كنا نلعب هذا في صاد في 20 اوت، كنا نلعبوا بعد بدا طاح التبروري البرد. انا وقفت la mâchoire تاعي هذه حبست، ما درتش هكذا، وقفت هكذا هاي ما قدرتش نحلها حتى جا soigneur ومن بعد ماساج باش وربحناهم ب les corners، كاليفينا ب les corners. وهذاك العام هذاك ربحنا la coupe. بابا العام اللي ربحتو في CRB deux fois في سمانه. لا هذا مع الاخر، هذا مع JSK. شو l'entraîneur بكري كيفاش يروح للستاد؟ شوف l'entraîneur كيفاش يروح بكري، costume و cravate. اسماعيل الله يرحمه. Grand monsieur. Oui. كي يديرونا ouvert نبريباريو الماتش غدا من داك، يديونا par exemple نباتو في كاش اوتيل، يبدا هو مع عمي ابراهيم يشدو les joueurs يقعدوا معاهم des généralités برك هكذا ما كاش. انا ملي بديت نلعب من نهار جا هو كي يجي الماتش يقول لي انت روح للبيت ولا روح دبر راسك دير هذا واش تحب، t'es pas concerné. Jamais قال لي دير هذه ولا دير هذه. واحد الخطرة عرضوني la RTA وجابوا واحد اللاعب كاين يلعب في كولو قلب، كان واحد عندهم واحد ال joueur لعب international بوقادوم. جابوه la même table. وعم اسماعيل كان يشوف l'émission، كي خلصت l'émission غدا من داك تلاقينا، عيط لي قال لي انا عن بالي، قال لي انا عن بالي انت capable، قال لي وترني انت عيان. قلت له علاه واش درت؟ قال لي تقعد مع بوقادوم وهو يهدر قبل منك، وين يسواك هذاك وين؟ الله يرحمه مسكين. داروا tournoi جبنا عرضنا JSK. ها هو عمروس ما حضرش هو، انا كان مات الله يرحمه اخوه. هذا dirigeant مسكين واقيلا راه بين. شكون كانت فيها tournoi هذه؟ مولودية JSK هذا ما كان. تسمى شغل finale. Finale match واحد. واش درتو؟ ربحناهم. هذا هو اسمه، هذا c'est un avocat. كان قلت لي؟ هذا 70. عمروس من كيداش الله يرحمه. هذا العقون واحد الوقت كان dirigeant، هذا dirigeant خلاط. هذا انايا، هذا مالوفي، هذا باشي، هذا كان dirigeant تاع جا من سونيلغاز، هذا عمي ابراهيم جابوه من سونيلغاز، داروا سكريتير. هذا masseur kinésithérapeute من الصحراء. هذا بركاني، هذا بركاني هذايا. شوف، كانت تريو، كان هذا، انايا، مالوفي. هذا كي تلعب معاه شغل كي تشوف ليفربول ولا ما يديجاجي البالون، العقل، très grand joueur. ومن بعد مسكين صار له accident، من l'accident هذاك راح il a pas repris les forces تاعو، كاوا. زيزو شيخ مات الله يرحمه. بتروني هذا جابوه جا من رويسو، هو وباشطا. كي جاو المولوديه هذاك العام كانت licence B. بكري كي يجي جديد عند ال club لازم تقعد عام ما تلعبش c'est l'équipe senior حتى من بعد. donc جوز عام ومن بعد ولا titulaire. وهذا هذاك اللي قلت لك زرق سليم. وهذا شكون؟ وهذا شكون هذا؟ هذا وليدي، وهذا عنده دوك عنده كيوسك تاع الدخان في عباد رمضان. شفت هذاك اللي يبيع الدخان؟ هذا هو. مصطفى بابا. مصطفى. ربحنا la coupe، ربحنا la coupe. حكيت وين هنا بابا؟ كان عندنا السيرك في، شفتو la place بير عبد القادر، كاين paris sportif تحت، فوق ال paris sportif، deuxième étage، هذا هو ال balcon. c'est la première fois autorisé المولوديه باش تمانيفيستي على la coupe. بكري تربح la coupe تروح، ما كانش بوليسي، على بالك وقت بومدين كلشي مزير. يبقى فرحات بلامان وقطرنجي les dirigeants اللي كانوا تما عندهم دخله مع الاخرين، قالوا خلونا نفرحوا، الشباب يفرحوا la coupe، ماشي كل يوم نجيبوها. 50 سنة من بعد. خلاونا نديروا الحفله. هذه وين؟ هذه في stade سيردا. فرحاني. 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 مع عين بليله. أنا هنا أنا. هذا عواج ابراهيم وهذا بطروني. قول له. لعبنا match de coupe. بابا، اللي ما لعبش في التيف ما لعبش بالون. آه. ها. ها هو اللي قلت لك عليه بركاني. ها شو ديك la position تاع هنا دوك امورتيها ماشي برجل، امورتيها ب genou. دار accident تاع الطريق، مسكين راح فيها. شكون هذا؟ انت. هذا دحلب. تحلب الله غير. service militaire، جيش الاسلامي. إيه. شوف شوف، هذا ماتش مولوديا CRB. شوف بكري ستاد وين يوصلوا لل barrière تاعهم، وين يلعبوا. الغاشي. ما كاش واحد يدخل لهنايا، ما كاش اللي يتحرك هنا. هذا واش مصطفى؟ الشعب مربي. مولو فاود. فاود، oui. عناصر. هنا مع السي الالماس الله يرحمه. الله، شو كيقلع. واش كنت تقول له بابا هنايا؟ Laisse-moi passer. قلت له خليه. Laisse-moi passer. لما لسعو ما كيداش. هذا اسمه، هذا باشي، هذا جمعه. اه، جمعه. هذا حسن الله يرحمه. هذا انايا، هذا ما كيداش. باش تربحوا. هذا حميتي، هذا il a fini médecin، طبيب، كان يقري، كان طبيب. انا قاعد تقول له ساعة وبابا خليني نجوز. ها؟ قلت تقول له. لا لا، ما يعرفش، على بالو انا وياه كي نقلع موراه يهرب، يبعد من الطريق. وهذه وين؟ هذه بولوغين. هادو فيريرو جي تريكو. هذا ما بالعباس. هذا كان عندهم واحد اللعاب international، هذا كان لعب international، عبدي، très grand joueur. هاو مصباح، انايا. هذا الماتش هذا كان نحكي لكم معايا، ضحكوا عليا. كنت نخدم عنده في ديرافور، كان عندنا واحد l'imprimerie يدير لنا les fiches de paie informatisées، يسمى كان يخدم معانا. وكان معنا، كان les chefs تاعي كان اسمه عمر وشام، خو سعيد وشام اللي كان الأول. بدينا نهضروا، قالوا يهضر مع هذاك، مع عمر وشام، يقول له والله غير البارح شفت واحد اللاعب في المولوديه، قالوا مانيش عارف منين جابوه العزاء هذاك. قال له شكون؟ قال له فلان. قال له ما تعرفش اسمه؟ قال له نسيت اسمه. قال له بصح يا خويا، قال له عمر لي عيني. قال لي والله غير كان نصيبو غير نعطي له 5000، 5000 هذاك الوقت prime. بعد قال له عمر وشان، قال له ما تشفاش عليه؟ قال له وين نشفى انا؟ قال له هبلني. قال له تعطي له 5000؟ قال له اعطيهم. قال له هذا هو، والله اعطاني 5000 مسكين. واسمه هذاك زروق. بحكي لهم على كاوا ال premier match تاعو في بولوغين، كنتو تشوفي، ومن بعد كي شاف الشعب مسكين خاف. قول له واش درت، واش كيفاش، يقول له c'est important. جينا خارجين من les vestiaires والغشيم معمر السطاد. مولودية، مش عارف اش مولودية، مولودية يسمع وقيلة مولودية يسمع. من بعد بدينا نشوفي هكذا بالعقل، وجا قدامي هكذا قال لي، ويهضر فرنسا معايا، قال لي عمر، يقول لي tu sais je fais des bêtises اليوم. او واش تخاف؟ قال لي انا نقول، قال لي je fais des bêtises. والغاشي ومن بعد على بالك لي كان بكري deuxième tribune. virage، كي تضرب برجلك هكذا شغل الجيش تخلع، الصدى هذاك تاع البيطون ورجلو العياط كاع. قال لي هو، قال لي ما نلعبش. رحت عند كابوتو، قلت اسمع، قلت له ولده خايف، قلت له غير نحيه وسمع، قلت لك يسمع لي. قال له راح جبنا واسمه زرقاء، قال له زرقاء لبس حوايجك. ما لعبش، والله ما لعب، خاف. S'il avait joué le match بالك كان بالك يدير bêtise. يدير carrière.